السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أتمنى تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنبدأ حل كتاب المعاصر أول درس اللي كان بيتكلم عن electric current and ohms law. نبدأ إن شاء الله بالسؤال الأول. بيقول which of the following electric circuits show the conventional direction of the current وال direction of the current I and the direction of the free electrons. طيب إحنا عارفين إن ال direction بتاعة ال current فهي من البوزيتيف بول للنيجاتيف بول، والدايركشن بتاعت الالكترونز فهي من النيجاتيف بول للبوزيتيف بول. نبدأ التشويس. هل هنا بيقول لي الالكترونز ماشية ازاي؟ ماشية كده، لو جيت مشيت معاها يعني ماشية كده الالكترونز، فكده تشويس ايه غلط. نيجي هنا في تشويس بي، الالكترونز ماشية من النيجاتيف رايحة للبوزيتيف، دي كده الالكترونز تمام، والالكتريك كارنت ماشي من البوزيتيف رايح للنيجاتيف، فيبقى كده التشويس بي هو تمام، هو الصح. طيب نشوف سؤال نمبر 2. بيقول لي هنا جايب لي سيكشن لكوندكتور، بيقول لي مين في دول بيعبر عن current intensities في الكروس sections x and y and z. طيب احنا ان شاء الله هناخد في الدرس الجاي ان الكرنت لما يكون متوصل الريزيستنس متوصلة in series بتبقى constant. series هنقولها دلوقتي يعني جنب بعض كأن كده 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 بتبقى الاي constant. فبالتالي الإجابة عندي هي I x equals I y equals I z. شوف نمبر 3. بيقول لي هنا إن current intensity equals 5 أمبير. والكوانت وعايز هنا إيه؟ بيقول لي إن the quantity of electric charges، عايز الكيو، وبيقول لي إن التايم equals 2 seconds. أنا عارف إن الكيو equals I في t، يعني الكيو equals 5 multiplied by 2 which is 10 volts. يبقى أنا الإجابة عندي هي نمبر C. طيب بيقول لي هنا بيقول لي if the electric current equals 0.3 أمبير. بيقول لي إن electric current equals 0.3 أمبير. It means that إيه؟ نبدأ بالتشويس A. بيقول لي إن ال quantity of electric charge in a conductor ال Q equals 0.3 coulombs. هنشوف طيب تشويس B. بيقول لي if the quantity of electric charge that passes through a conductor in 1 second is 0.3 coulombs. أنا عارف إن ال I equals Q over T، يعني ال Q هنا ب 0.3 وهنا التايم 1، يبقى الأنسر هي 0.3 أمبير. أنا شايف إن التشويس بي صح. طيب نشوف برضو تشويس سي. بيقول لي the time interval in which a sharp cross section area. بيقول لي إن ال time interval equals 0.3 seconds. برضو مش شرط، المعلومة هنا مش كاملة ولا في A ولا في C. طيب نشوف التشويس دي. بيقول لي flow rate of electric transfer conductor is 0.3 بس per minute. لا برضو، فيبقى التشويس عندي الإجابة الصحيحة عندي هي تشويس B. طيب السؤال الخامس بيقول لي negative electric charge، يبقى Q equals to multiplied by 10 to the power negative 6 coulombs. cross section area ماشي في cross section area X. بيقول لي التايم ب 4 ملي seconds، يعني multiplied by 10 to the power negative 3 seconds. طيب عايز الإلكتريك current، ال I equals Q over T equals 2 multiplied by 10 to the power negative 6 over 4 multiplied by 10 to the power negative 3. نحسبها على الكالكوليتر هتطلع معايا 5 multiplied by 10 to the power negative 4 amperes. طيب هو هنا حاططها لي بالملي أمبير، نضربها في 10 to the power 3 عشان نحول من أمبير لملي أمبير، هتطلع لي 0.5 ملي أمبير. طيب من from x to y بقى ولا from y to x؟ هو هنا مديلي إلكترون ماشي في الدايركشن ده، يبقى الكونفنشنال كارنت هيبقى ازاي؟ هيبقى عكسه، يبقى ايه from y to x، يبقى التشويس عندي هو دي. طيب السؤال نمبر 6 بيقول لي مديلي تو وايرز هما x و y. بيقول لي ان الفلو ريت اوف الكترونز 10 باور 20 الكترونز بير سكند. الكترونز بير سكند يبقى هي n اوفر t، n اوفر t بالنسبة للواير x equals كام؟ 10 to the power 20. طيب وفي n over t rate of flow of electrons equals 2 multiplied by 10 to the power 20. هو عاوز I x over I y. طيب ال I
المفروض ان هي equals ايه Q over T equals برضو ايه N دوت E over T. طيب ال E كده كده constant سواء في X أو في Y لأن هما في حالتين إلكترونز، فلما نيجي نعمل الريشيو هتطير في الإكس وهتطير مع الواي، فيبقى أنا في الريشيو هقول إن I X over I Y equals N over T بتاعت X over N over T بتاعت Y، لأن أنا كده كده لو حطيت ال E هنا وال E هنا هي كده كده فهتطير مع بعضها. طيب هتبقى equals ايه؟ طيب n over t بتاعت x 10 to the power 20 over n over t بتاعت y اللي هي 2 multiplied by 10 to the power 20. نعملها على طول تطلع لي half، هيبقى الإجابة عندي هي choice C. طيب في number 7 هنا مديني بيقول لي the opposite figure في charge Q equals 2 multiplied by 10 to the power negative 6 coulombs، وبيقول لي إن الفريكونسي equals 1000 هرتز. طيب عايز ال current arises due to rotation. طيب بالراحة خالص، احنا عندنا ال current equals I equals Q over T. طيب أنا معايا ال Q، معايا ال Q، طب معايا ال T؟ لأ. طيب من زمان بقى واحنا عارفين إن ال periodic time equals 1 over ال frequency، يعني أنا التايم معايا equals 1 over 1000. يبقى احنا هنقول ال I equals Q over T equals 2 multiplied by 10 to the power negative 6 over 1 over 1000 تطلع لي 2 multiplied by 10 to the power negative 3 amperes، يعني equals 2 milli amperes. طيب في السؤال هنا نمبر 8 بيقول لي based on Bohr's model of the hydrogen atom. طبعا احنا عارفين هنا عندنا النيوكليوس، وفي Bohr's model of the hydrogen هو الهيدروجين احنا عارفين ان هو 1 1، فهو عنده الكترون واحدة بس في الانرجي ليفل بتاعه. طيب بيقول لي هنا moves in a circular pulse of radius 0.53 angstrom، يعني multiplied by 10 to the power negative 10 meters، والسبيد بتاعته 2.2 multiplied by 10 to the power 6 meters per second. بيقول لي هنا ال current intensity equals ايه؟ طيب current intensity عارفين ان هي equals I equals Q over T equals N dot E over T. طيب احنا عارفين خلاص ان الهيدروجين عنده الكترون واحدة بس، فهنحط هنا 1 multiplied by ال E حافظين الرقم بتاعها 1.6 10 to the power negative 90 التشارج بتاع الإلكترون over التايم. طيب أنا معايا التايم نقدر نجيبه إزاي؟ إحنا عارفين إن ال velocity equals distance over time. طيب ال distance هنا الإلكترون مشيتها إيه؟ مش هي ال circumference بتاع السيركل دي، يبقى equals 2 باي r over t. طيب أنا عايز التايم، أنا كده معايا إن ال v equals 2 باي r over time. أنا عاوز التايم هعمل cross multiplication، يبقى التايم equals 2 باي r over v equals 2 multiplied by الباي multiplied by ال r اللي هو ب 0.53 multiplied by 10 to the power negative 10 over ال v. ال v معايا ب 2.2 multiplied by 10 to the power 6 meter per second. حط الكلام ده كله على الكالكوليتر هيطلع لي 1.51 multiplied by 10 to the power negative 16 seconds. ارجع تاني هنا، انا جبت التايم خلاص، فهيبقى هنحط هنا 1.51 multiplied by 10 to the power negative 16. نعمل الكلام ده كله على الكالكوليتر هتطلع لي 1.057 multiplied by 10 to the power negative 3 amperes، يعني هي 1.057 عشان احولها ملي امبير عامل multiplied by 10 to the power 3 يبقى 1.057 ملي امبير. يبقى الإجابة عندي هي choice number D. question number 9 هنا، هو هنا بيقول لي جايب لي x وجايب لي y. طيب بيقول لي إن هنا عندي quantity هنا x هنا q وهنا 2q. طيب بيقول لي هنا with the same frequency، يبقى الفريكونسي هنا هي f برضه هنا ايه f. عاوز الريشيو ما بين ix و iy. طيب ix أول حاجة ix equals q over t.
طيب هنا عندي Q، هنا الفريكونسي طبعا طالما سيم فريكونسي، طالما قال لي سيم فريكونسي على طول يبقى معناها ايه؟ سيم تايم. ليه؟ عشان المفروض ان ال periodic time equals 1 over frequency. ال 1 ده كده كده constant، فطالما نفس الفريكونسي يبقى نفس ال periodic time، يبقى Q over T عادي جدا. طيب هنا I y equals 2Q over برضه نفس الفريكونسي يبقى نفس التايم. هنا Q over T وهنا 2Q over T، يبقى IX over IY equals a 1 over 2. يبقى الإجابة عندي هي choice B. طيب نيجي هنا للسؤال نمبر 10. بيقول لي opposite graph، جايب لي جراف ما بين ال Q وال T دي سي direct current. طيب عاوز الانتنسيتي. طبعا الجراف ما بين ال Q وال T السلوب بتاعه هو ال I، هو ايه Q over T equals، ناخد أي 2 points عادي جدا، ممكن ناخدها حتى معاهم الأوريجين عادي، فهتبقى ايه؟ هتبقى 30 minus 0 over 3 minus 0 which is 10 أمبير. يبقى اللي تشويس عندي هو تشويس B. طيب السؤال نمبر 11. جايب لي برضو جراف ما بين ال Q وال T، جايب لي X كده و Y كده. طيب طبعا احنا عارفين السلوب بتاع الجراف ده هو Q over T، هو ال I، هو تان الثيتا. انهي ثيتا؟ الثيتا دي والثيتا دي. طيب بيقول لي هنا IX over IY، هو عاوز IX over IY. طيب احنا عندنا لما الثيتا بتزيد فبالتالي السلوب بيزيد والكرنت بيزيد، تمام ولا ايه؟ طيب مين عنده اكبر ثيتا؟ ادي الثيتا بتاعت اكس، عفوا الثيتا بتاعت واي، وادي الثيتا بتاعت اكس. الثيتا بتاعت اكس اكبر، يبقى تان الثيتا بتاعت اكس greater than التان الثيتا بتاعت واي، يبقى اي اكس greater than اي واي. therefore ان اي اكس over اي واي is ايه بقى؟ is greater than 1. يبقى الإجابة عندي هي choice number A. سؤال نمبر 12. جايب لي جراف ما بين ال N وال T، وعاوز الجراف بتاع ال I وال T. طيب السؤال ده كنا ذكرنا الفكرة بتاعته في الفيديو بتاع السمري، إن أنا عندي طيب هنا الريليشن إيه؟ الريليشن هي direct proportion. ال N direct مع ال Q كده كده، فيبقى إيه؟ ال Q وال T هتبقى إيه؟ هتبقى direct. طيب السلوب بتاع ال Q وال T إيه؟ مش هو السلوب هو Q over T، هو ال I. طيب يبقى كده السلوب هنا هو السلوب هنا هو السلوب هنا في أي تايم، يبقى كده السلوب equals Q over T equals I equals إيه؟ equals constant. يبقى ال I لما أجي أرسم جراف ما بين ال I وال T هيبقى إزاي؟ هيبقى constant relation. يبقى الإجابة عندي هي choice number A. سؤال نمبر 13. جايب لي جراف ما بين ال I وال T، مديلي إن ال I constant relation على طب 5. عاوز الكتريك شارج، يبقى الكيو عندي انا عارف ان هي equals I في T equals 5 multiplied by 10 which is 50 volts. straight forward سؤال سهل. طيب في السؤال نمبر 14 بيقول لي ان الباتري في الالكتريك سيركت هي بتبقى السورس بتاع ايه؟ اكيد طبعا الكتريك انرجي. طيب نيجي للسؤال رقم 15. احنا عارفين ان البوتنشال او ان الكرنت بيمشي من النقطة اللي عندها هاي بوتنشال للنقطة اللي عندها لو بوتنشال. طيب هل هنا بنتحرك من الهاي بوتنشال اللي هي 10 لللو بوتنشال اللي هي 2؟ اه تمام، تشويس ايه ده صح. طيب هنا من الزيرو لل 10 كده من اللو للهاي، فلا. طيب من نيجاتيف 4 لل 2 يعني من اللو للهاي، فبرضه لا. طيب هنا من نيجاتيف 4 للزيرو، برضه لا. يبقى الإجابة عندي طبعا هي تشويس نمبر 8. طيب سؤال نمبر 16. بيقول لي هنا عايز الورك done to overcharge ما بين of 4 columns from x to y. طيب احنا عارفين ان ال V equals W over Q، هو عاوز الورك، يبقى الورك هعمل cross multiplication equals V في Q. طيب ال V معايا بكام؟ potential difference هنا معايا
ب 15 minus 5 multiplied by الكيو بتاعتي اللي هي ب 4. 15 minus 5 يبقى 20 multiplied by 4 تطلع لي 80 جولز. يبقى الإجابة عندي هي choice دي. طيب السؤال نمبر 17 بيقول لي هنا the potential difference لو مديلي الورك ب 30 جولز ومديلي الكيو ب 10 columns. عاوز ال potential difference. قلنا إن ال V equals W over Q equals 30 over 10 which is 3 volts. يبقى الإجابة عندي هي choice number B. طيب في السؤال هنا number 18 مديني بيقول لي the work done to transfer electric charges of 5 coulombs. يبقى معايا ال Q equals 5 coulombs. عايز 100 جول. يبقى معايا ال work ب 100 joules. بيقول لي through a cross section of conductor of time 1 second. طيب عايز الأول حاجة ال potential difference. قلنا ال V equals W over Q يعني equals 100 over 5 which is 20 volts. يبقى ال choice number D. طيب في number 2 بيقول لي عايز ال flowing electric current. ال current equals Q over T. معايا ال Q بكام؟ 5 ومعايا ال T بكام؟ 1 تبقى equals 5 amperes. يبقى معايا هو ال choice number B. طيب في نمبر 3 بيقول لي عايز ال number of electrons. نخلي بالنا عشان هو هنا قايل ال time 2 seconds. طيب أنا طبعا معايا إن ال current هي equals N to E over time. طيب أنا معايا ال current بكام؟ 5 equals N هي اللي أنا عاوزها multiplied by ال E عارفها ب 1.6 multiplied by 10 to the power negative 19 over التايم اللي هو 2 seconds. هنعمل cross multiplication هيبقى ال n equals 5 multiplied by 2 over ال 1.6 multiplied by 10 to the power negative 19 تطلع لي 6.25 multiplied by 10 to the power 19 electrons which is the choice number C. طيب هنا في السؤال نمبر 19 هو عاوز الديفينيشن بتاع الكولوم. طيب احنا عاوزين حاجة تبقى equal 1 كولوم. طيب نشوف choice ايه. بيقول لي التايم 5 seconds والكرنت بكام 50 امبيرز. طيب انا عارف ان ال Q equals I في T equals 50 multiplied by 5 يعني 250 columns مش 1 column. يبقى التشويس ده غلط. طيب نمبر B بيقول لي هنا التايم 50 seconds والكرنت 0.5 امبيرز. تعال نشوف ال Q equals I في T يعني equals 50 multiplied by 0.5 تطلع لي 25 columns. يبقى الشويس ده برضه غلط. طيب نشوف نمبر C. بيقول لي هنا which needs work done. الwork 5 joules والpotential difference 0.5 volts. تعال نشوف. احنا عارف ان ال V equals W over Q يعني ال Q equals W over V. طيب يعني كده ال Q هنا هتبقى equals ايه W اللي هي 5 over ال V اللي هي ب 0.5 يعني equals 10 columns. يبقى برضه غلط. طيب تعالى نشوف ال choice number D. number D هنا بيقول لي ال work done 0.05 joules و transferred a potential difference 0.05. طيب تعالى نشوف ال Q قلنا إن هي equals W over V يعني ال Q equals 0.05 over 0.05 which is 1 column. يبقى هو ده التشويس بتاعنا. يبقى الإجابة الصح هي choice number D. طيب هنا بالنسبة ل 21 و 22 فاحنا كنا قايلين طبعا إن ال potential difference مع التايم بيبقى constant. وهنا لما طالما ال potential difference مع التايم constant يبقى لو جيت أعمل جراف بين ال W وال Q ال constant potential difference هيبقى إيه؟ هيبقى direct. ليه؟ لأن عارف إن ال V equals W over Q. لو جيت أعمل cross multiplication هيبقى ال work equals V في Q. طالما ال potential difference constant يبقى ال Q بتزيد وال work بيزيد.
يبقى الأنسر عندي هي choice number C. طيب بالنسبة هنا للسؤال نمبر 23، فهو بيقول لي which of the following cases بتبقى ال current intensity بتاعتها أكبر من الباقي. طيب إحنا عارفين هنا في Ohm's law إن ال V equals I R. هو هنا جايب لي إن ال R ثابت فيهم كلهم عندهم نفس ال resistance، فبالتالي كده يبقى إيه؟ يبقى أعلى I هي أعلى V. طيب مين فيهم أعلى V؟ هي طبعا ال choice number D، يبقى هو عنده أعلى current intensity. طيب بالنسبة للسؤال نمبر 24، فاحنا كنا قايلين إن الأميتر بيتوصل in series، والفولت ميتر بيتوصل بالمنظر ده كده in parallel، وهنعرف قدام شوية إيه السبب ده وكده. بس احنا عارفين طبعا الأميتر هو اللي بيتوصل in series، والفولت ميتر هو اللي بيتوصل in parallel. يبقى نمبر X هو الأميتر، و Y هو الفولت ميتر. طيب الميجرنج يونت بتاع الديفايس اكس، طبعا ديفايس اكس اميتر بيقيس الكارنت انتنستي بالامبير، والفولت ميتر بيبقى ايه البوتنشال ديفرنس بالفولت. طيب الامبير احنا قايلين الايكويفالنت يونت بتاعته ايه، احنا عارفين ان الاي ايكوالز كيو اوفر تي ايكوالز كولوم اوفر سكند. طيب الفولت ميتر احنا عارفين ان هو ايكوالز دبليو اوفر كيو. الدبليو بايه بالجول، يبقى جول بير كولوم او فولت. طيب فين هنا كولوم بير سكند الاميتر، وفولت للواي، يبقى هو ده التشويس بتاعنا. طيب question 25 بيقول لي the potential difference V equals 12 volts is applied to move 6.25 multiplied by 10 to the power 18 electrons within 2 seconds. طيب هو عاوز ايه هنا؟ هو عاوز الريزيستنس. طيب الريزيستنس equals V over I. أنا هنا عايز ال I. طيب ال I equals N dot E over T equals 6.25 multiplied by 10 to the power 18 multiplied by ال E اللي هي constant 1.6 multiplied by 10 to the power negative 19 over 2 seconds، هيطلع لي 0.5 أمبير. طيب يبقى عشان أجيب الريزيستنس هقول إن الريزيستنس equals V over I equals ال V معانا ب 12 volts over 0.5 amperes which is 24 ohm. طيب بالنسبة للسؤال نمبر 26 بيقول لي هنا conductor of resistance 10 ohm معايا current intensity 0.5 ampere. بيقول لي لو ال current intensity بقت دي كده I2 دي كده I1 بقت 1 امبير، يعني زود الكرنت انتنستي الدبل، ايه اللي هيحصل في الريزيستنس؟ طيب احنا عارفين ان الفاكتورز افكتنج الريزيستنس ايه وايه وايه وايه، قلنا ان هي الاريا واللينس والتمبريتشر والكايند اوف ماتيريال. هل منهم الكرنت؟ لا، يبقى زودت الكرنت قللت الكرنت. لو جيت عملت جراف ما بين الاي والار فالريزيستنس على طول كونستانت، يبقى الريزيستنس هيفضل زي ما هو ايه، هيفضل زي ما هو 10 اوم. طيب بالنسبة للسؤال نمبر 27، فهو مديلي 2 points بينهم potential difference وبينهم resistance، وعايز I1 over I2. طيب بالراحة كده، احنا عارفين إن ال I equals V over R. طيب في الكيس الأولانية ال V هو ال potential difference ما بين دي ودي، أي point عادي ماينس النقطة التانية مش هتفرق دلوقتي. فهنعمل إيه مثلا؟ هنعمل 5 minus 7 over ال R اللي هي 1.5 R. تمام، هتطلع لي 12 over 1.5 R. نعملها كالكوليتر هيطلع لي 8 over R. طيب نيجي هنا بيقول لي هنا طيب ال I برضو equals V over R. طبعا دي كده I1 ودي كده I2. I2 equals V over R. ال V 22 minus 2 over R يعني equals 24 over R. تمام كده تمام. طيب يبقى I1 over I2 equals 8
over r over 24 over r. ال r كده كده هتروح مع ال r، هيطلع لي equals 8 over 24 which is 1 over 3، يبقى هي ال choice number C. طيب بالنسبة للسؤال نمبر 28 بيقول لي هنا مين في دول هيزود ال electric current intensity to الدبل؟ مين في دول هيزود ال current للدبل؟ طيب مبدئيا Ohm's law ال V equals IR. طيب هنا دي variable ودي variable، فهنغير، هنشوف هو هيقول لي هنغير أنهي. طيب بيقول لي هنا ال increase of the EMF force to double، لو زودت ال EMF للدبل لو constant resistance يبقى ال I هتزيد، فده الإجابة دي نمبر إيه صح. طيب بيقول لي the decrease of the EMF في الباتري الدبل، لا احنا عارفين إن ال V direct مع ال I، فلو decrease يبقى ال I هت decrease مش هت increase، فيبقى لا. طيب ال increase بتاعت ال resistance، لو زودت ال resistance للدبل at constant V ال I هتقل النص مش هتزيد، فلا. طيب هنا بيقول لي decrease بس 2 quarter، لو at constant v وقللت ده quarter دي هتزيد 4 times مش 2 times، يبقى برضه دي غلط، فيبقى الإجابة الصح عندي هي choice number A. طيب هنا بيقول لي in the opposite circuit when the voltage of the source increases، لو زودت ال voltage ايه هي ال physical quantity اللي مش هتتغير؟ طيب احنا عارفين ان ال resistance ال values اللي بتأثر عليه هي ايه؟ قلنا ان ال area وال length والكايند اوف ماتيريال والتمبريتشر. هل الفولتج حاجة من دول؟ لأ، يبقى resistance هو اللي مش هيتغير، يبقى الإجابة عندي هي نمبر دي.